السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. برحب بكم يا أحبابي في قناتكم جمال المرأة العربية. بتمنى من ربنا يا رب القناة تكون عند حسن ظنكم دايما بإذن الله. النهاردة مع بعض هنعمل وصفة جميلة جدا وممتازة للتخلص من انتفاخات العين، وفي نفس الوقت علاج الخطوط الرفيعة أو التجاعيد الخفيفة الموجودة تحت العين وحوالين العين، وكمان التخلص من الهالات السوداء. يعني وصفة كاملة متكاملة بإذن الله هتخلصنا من 3 مشاكل كبار جدا. اكيد طبعا يا احبابي بفكركم لو اول مره تزورونا يا ريت تشتركوا في القناه وتفعلوا رمز الجرس من خلال الضغط على المربع الاحمر الموجود اسفل الفيديو، واكيد تعليقاتكم الجميله اللي بتحفزنا ولايكاتكم اكيد وشير من عندكم. اكيد طبعا كلنا نعرف ان السبب الرئيسي لظهور الانتفاخات تحت العين او الهالات الموجودة تحت العين والخطوط الرفيعة والاجهاد والشكل التعبان للعيون هو قلة النوم والارهاق الشديد وعدم الراحة. كل دي اسباب انتفاخات تحت العين واسباب ظهور الهالات السوداء، وغير كمان ان هي ممكن بتبقى وراثية، بس اساسي الخطوط الرفيعة والانتفاخات بتبقى سببها قلة النوم والاجهاد الزيادة. النهاردة بمكونين بس ان شاء الله هنعمل وصفة جميلة وممتازة ان شاء الله هتحصلي منها على نتيجة رهيبة جدا في اسرع وقت. نستخدمها يوميا قبل النوم بصورة بسيطة جدا ان شاء الله، ومكونات بسيطة. هنبدأ على طول على بركة الله ونقول المكونات هي ايه. اول مكون معانا بسم الله هو مكون الفازلين. الفازلين جميل جدا ورائع ومفيد جدا للبشرة. الفازلين لازم نجيبه نوع اصلي زي ما انتم شايفين علشان خاطر نستفاد منه. انا اخترت المرة دي الفازلين اللي هو بالالوفيرا، جميل جدا، اللي هو بنبتة الصبار، رائع وممتاز جدا للبشرة. بس انتي لو ما توفرش عندك اللي هو بنبتة الصبار او بالالوفيرا ممكن نستخدم اي نوع فازلين عندنا، مفيش اي مشاكل، هيفيدنا برضو باذن الله. المكون التاني اللي معانا وهو ربع معلقة صغيرة من الخرقوم او الكركم، بس لازم يبقى مش مضاف له اي الوان صناعية. يعني نجيبه من عند عطار نبقى واثقين فيه كويس جدا، او نجيبه اعواد ونطحنه في البيت، او نجيبه اعواد ونخلي العطار يطحنه لنا مثلا. نجيبه يبقى ضامنينه ان هو ما لهوش اي الوان او اي مواد، لان منطقة العين منطقة حساسة طبعا لازم نستخدم فيها حاجة تبقى مضمونة. هنبدأ على طول نعمل الوصفة بتاعتنا. بسم الله. هنحتاج، انت ممكن تجيبي عبوة تعملي فيها الوصفة مفيش اي مشكلة، او تجيبي اي حاجة متوفرة عندك. يعني لو عبوة هتعملي فيها الوصفة مفيش اي مشاكل. بسم الله. هنبتدي ناخد معلقة صغيرة من الفازلين. طبعا الجو الايام دي حر، فهو هيبقى سهل انك انتي تمزجيه مع بعض. معلقة صغيرة بالشكل ده، اعملي كميات صغيرة وكل ما تخلص اعمليها تاني. هو عامة الكريم اللي معانا ده مدة صلاحيته لمدة شهر، يعني ممكن تحتفظي بيه لمدة شهر عادي بدون دخول التلاجة، عادي في الغرفة عندك. وهنبتدي على طول مباشرة نضيف ربع معلقة الخرقوم او الكركم بالشكل ده، نمزجهم كويس جدا مع بعض لحد ما نتحصل على كريم يبقى سهل ان احنا نفرده. لو عندك الفازلين جامد ممكن بتحطيهم على حمام مية، حمام مية سخن علشان خاطر تدوب المكونات. لو هو سايح زي الفازلين اللي عندي علشان الجو حر يبقى احنا هنضيفه مع بعض بالشكل ده كده. خلطة الكريم بتاعتنا جاهزة ان شاء الله. هنستخدمه ازاي؟ هنسيبه احنا ليلة كاملة، مش هنستخدمه على طول، هنسيبه ليلة كاملة مع بعض لحد ما يمتزج تماما مع بعضه، وبعد كده نبتدي نستخدمه تاني يوم. هنستخدمه ازاي تاني يوم؟ على بشرة نظيفة طبعا، احنا هنستخدمه قبل النوم وهنسيبه من بالليل لحد الصبحية على بشرة نظيفة. هنبتدي طبعا نعتبر ان دي منطقة تحت العين، هنبتدي من جوه العين لبره بالشكل ده، من جوه لبره، من جوه لبره بالشكل ده. حركات بسيطة جدا، تدليك بسيط جدا كده، تدليك بسيط خالص جدا، بصورة بسيطة جدا، عشان منطقة العين منطقة حساسة ورقيقة جدا. هنبتدي من جوه العين لبره، من جوه لبره بالشكل ده،
وهنسيب الكريم على بشرتنا من بالليل لحد الصبحية، يعني نغسله تاني يوم الصبح بالصورة المعتادة زي ما بتنضفي بشرتك. هنستمر على الكريم ده كل يوم من اول اسبوع باذن الله، هتلاحظي نتيجة ممتازة ان شاء الله. مدة صلاحيته شهر زي ما بقول لكم. هنحتفظ بيه عادي في عبوة او في برطمان ازاز، نحتفظ بيه ونغطيه كويس جدا ونستخدمه كل يوم بإذن الله. هيخلصكم من التجاعيد العين، وهيخلصكم كمان من الهالات السوداء الموجودة والانتفاخات بإذن الله. يا رب الوصفة تكون بسيطة بالنسبة لكم ونالت رضاكم. بتمنى أكيد دعمكم بلايك للفيديو وشير. بحبكم في الله، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.